تسمى بصح اللي راه يغلي علينا الشعب. الشعب normalement انت علاه ما ديرش على ساعة شا تقول؟ البيض كان يدير 1000 فرنك، لا راه ساعة يدير شا 300. تقول التجار وهاد الناس اللي هم يزيدوا في الزيادات، شا تقول لهم؟ رسالة ليهم. الله يهديكم، راه كاين الناس زواليه، الناس راه ما تعشاش. انت باش تشري حبه بيض راه 3000، كاين اللي عنده خمسة وانسان ماشي خدام. الله يهديكم، واش بغي نقول لكم؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، هذا ما كان، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. خوتي، هذه كلمة حسبي الله ونعم الوكيل فيكم ماشي سهلة، والله والله ما سهلة. على بالكم حسبي الله ونعم الوكيل فيكم كاين 44 مليون جزائري، على بالكم يقولوها هذوك 44 مليون جزائري. باغي نعرف نتوما كي غادي تكملوا حياتكم. والله ربي يهديكم، وان شاء الله نعيشوا للافضل، ان شاء الله نعيشوا للافضل والله. حنا رانا غير نتمنوا، ما لحقناش، انا غير نتمنوا. كل خاطر يقول لك جزائر بين تبدل بين تبدل. بس المشكل الزوايا ماشي قاعد مشكل مسكين. مشكل ماشي تاع الحكومة، مشكل تاع الناس الخيان، الشعب. يعني الناس راه الشعب. تخون والناس راه.